السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. نطلع عليكم زهره فيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم بخير يا رب العالمين. اول حاجة نرحب كامل بكم المشتركين تاعنا اللي دخلوا جدد واللي راهم معنا كالعادة. شكرا جزيلا على الحضور ديالكم وعلى كلامكم الطيب اكيد اللي ديما يشجعنا. بالنسبة اليوم راح نشارك معكم كي تكون هكذا commande، خدمة، عفسه تاع مشاريع تاع حاجة، ما نخبيش عليكم، لازم نجيب لكم les détails ونجيب لكم الاسعار ونجيب لكم كيفاش تبيعوا، كيفاش تخدموا، كل حاجة. الفيديو تاع اليوم مهم جدا، ديروا لنا les j'aime، partage. اكيد زهره راح نزهيكم بالوصفات بما انه الاختصاص ديالي. نحتاج منكم غير حاجة صغيرة، les j'aime والدعم. هذا ما كان ما نقولش ما عنديش زهر، عندي زهر، علاش ما عنديش؟ هذه هي. نروحو نبداو بسم الله على بركة الله. راح نوري لكم سر العجينة كيفاش ديروها ليه ليه كي تكون عندكم خدمة يعني مزروبه هكذا. واكيد راح نمد لكم يعني سر تاع البيع، عفوا الاسعار تاع البيع. هنا شوفوا كنت قاعدة لبس بيا انا كل ما فهمت جاني اتصال نجري، رحت نجري، خليت كيما يقول مزيان كنت كليت شوية. انا كنت ناكل زعما ندلل في روحي. دوكا تشوفوا زهره هنا كنت زعما ندلل وكل حاجة، دخلت نجري، هاي لك وراني. هنا كانت عندي جاني اتصال باللي يسحقوا معارك وطالعين يعني لفرنسا، ان شاء الله يوصلوا بالخير. المهم انايا يعني ما نحبش نرجع، surtout هكذا كي يكون حصله عندهم لازم نسلكهم. هاكو تعرفوا زهره بما انه domaine ديالي انا نخدم كلش صراحة، يعني الخدمة مش عيب، نخدم كل حاجة. هذا هو ال domaine ديالي. ان شاء الله ربي يقدر كل واحد يا رب العالمين على لقمة الحلال bien sûr. هذه هي. المهم هنا نوري لكم، انا كنت قاعدة لاباس بيا. هنا العجينة واش درت انايا؟ درتو سميد وفرينه، شمختو parce que العجينة كانت شوية ما درتهاش يابسة. هنا ما كانش عندنا الوقت بزاف، يعني presque واحد 2 سوايع à peu près، يعني 3 سوايع، 2 سوايع. واش درت أنايا؟ كوفريتهم في les sachets هكذا وخليتهم يرتاحوا، خدمتهم presque واحد ربع ساعة، استعاودت نفس العملية، ومن بعد استعاودت دلكتهم شوية، خليتهم presque ربع ساعة تانيك، يعني ما كانش عندي الوقت، لكن la pâte كانت مريحة خرجت روعة. هنا شوفوا كوفريتها bien، خليتها هنايا واحد 20 دقيقة longtemps وجدنا bien sûr طابونة وهدية وهدية. بديت نقطعهم les boules هكا صغار كيما راكم تشوفوا. هنا استعين بالزيت، اكيد كما تعرفوا المعارك عفوا نديروهم بالزيت هنايا. ما يهمش، كل واحد يحب يديرهم بزيت زيتون، كل يحب زيت نباتي عادي. bien sûr الطلبيات ديما يكونوا بزيت نباتي. هنا بعد ما العجينة تاعي كانت مرتاحة وجات روعه، خرج صراحة خرجوا المعارك روعه مبلبلين، كانوا يطيبوا يتنفخوا، يعني خرجوا بالطبع كما يحب الخاطر. شوفوا la pâte كانت مرتاحة تكسل bien، سرحتها كما يقولوا كيما بالطبع كما يحب الخاطر، وخرجوا روعه، جاو بزاف بزاف خفاف. انا الطريقة ديالي كيفاش ندير، نخدم غير بالخمس. اول حاجة نسرح بالخمس حبات، نخليهم يطلقوا روحهم شوية، نطيبهم، نزيد ندير 5 حبات هكذا حتى وين كملتهم، يعني ما شدوليش الوقت بزاف. هاكو تعرفوا واحد يكون rapidement هكذا، يدو خفيفة يخدم ويخرج. هذه كي تكون عندك عفسه على السريع، يعني اهم حاجة ديروا العجينة ما تكونش يابسة، خلوها ترتاح شوية في les sachets presque ربع ساعة وبداو تخدموها، يعني راح تشد لكم الوقت واحد الساعة فقط، وساعة طياب هذيك زوج سوايع نتوما تكونوا كملتوا والناس داو الطلبيه ديالهم. صراحة انا كملتهم قبل الوقت والحمد لله ذاقوهم وعجبوهم. وشوفوا هنايا العجينة كيفاش تكون، يعني la pâte كي تشوفوا راهي باينة قدامكم بالبلا، يعني راهي مرتاحة والعجينه ماهيش تتقطع، يعني تسرحوهم كيما تحبوا، تحبوا ديروهم كبار صغار ولا. وهنا كي تكونوا ديروا في الطاجين نرشوا عليهم رشه خفيفة تاع الزيت باش هكذا يطيبوا لكم روعه. شوفوا هنا لداخل شحال يجوا فارغين. هذه هي بالنسبة للاسعار تاع البيع. انا راح نحكي لكم في هذا الموضوع، راح نقول لكم باللي الاسعار تاع البيع راهي تختلف. علاش؟ لاحظتوا معايا هاد الايام باللي السميد راهو مفقود، الاسعار مرتفعة جدا. شفتوا هادوك تاع 10 كيلو الصغار ولا 5 كيلو، هادوك كامل زادوا تسمى. علاش انا دوكا ما نقدرش نعطيكم الاسعار تاع كيفاش تبيعوا المرة الاولى، عفوا كيما كان السميد من قبل. كي كان السميد عادي كانوا يبيعوا الصغار 3000، الكبار 4000، لكن دوكا انا ما نقولكوش بيعوا 3000 4000. علاش؟ parce que السميد اذا شريتوه نتوما اللي كنتو تشروها ب 60000 وليتو تشروها 120 ولي parce que زاد double. لاحظتوا كامل معايا. شوفوا هنا العجينة كيش راهي روعه، شوفوا بلبلين. قلت لكم بالنسبة للبيع شرو بيعوا كيما شريتو السميد. اذا خدمتوا بالسميد اللي مولفين تشرو فيه. يعني الاسعار تاعو اللي كانت متماشيه هذيك عادي، خدموا بالاسعار تاع 3000 4000. وإلا شريتو كان السميد شريتوه كيما راهو دوكا ماهوش كاين اصلا والاسعار تاعو plafond طالعه، تسمى بيعوا كي تفاهموا مع الناس وبيعوا نتوما على حساب مخرجكم. هذه هي النصيحة اللي نمدها لكم، parce que الله غالب لاحظتوا معايا الزيت ما كاش، الزيت راهي مفقوده، السميد حاله يعني زاد بزاف. حتى اللي يديروا دوكا مشاريع، كنت نتناقش مع نساء هكذا يخدموا هذوما les projets هذوما في رمضان، قاعدين يقولوا لي زهره كيفاش نبيعوا، شريت السميد هكذا هكذا، الزيت ما راهيش كاينه هكذا. تسمى هذوما مشاكل اللي تواجه اي اخت ولا اخ يخدموا هذوما المشاريع. ان شاء الله راح نحكيو في هذا الموضوع، راح نديروا ان شاء الله موضوع واحد اخر. انا بالنسبة لي راح نشارك معكم كامل الاعمال ان شاء الله، اذا كتب ربي قدرت نصور اللي راح نديروهم ان شاء الله. كي تكون حاجة جديدة bien sûr راح نفيدكم بها. اللي حبوا يتواصلوا معايا، الصفحة ديالي فيسبوك شاف زهره ولا انستغرام، ولا خلوا لي les commentaires هنايا اي حاجة، ولا في يعني حبيتوا تستفسروا اكثر اتواصلوا معايا، واكيد زهره تلقاوها ديما حاضره معاكم. هنايا كما راكم تشوفوا بزاف اللي كيما هادوما المعارك راهم دوكا بزاف demandés، surtout في les salles، في المناسبات. يعني حتى اني تعرفت على نساء بزاف يخدموا في هاد ال domaine. اليوم ولا غير حبيت نشارك هكا معكم باش نعطيكم فكره، يعني تدو فكرة هكذاك تكون حاجة ولا لا بالي بلي البنات يحبوا ديما نعطي لهم جديد ولا هكا عفسه اي حاجة نديرها. كيما وعدتهم قلت لهم انا حاجة اللي تكون بارطاجيها معكم، وان شاء الله يا ربي اذا كتب ربي راح نولوا الوصفات ان شاء الله، حندير لكم وصفات يعجبوكم بحول الله تعالى. bien sûr لما عجبتكم قناتي ما تنسوناش الدعم ديالكم، هذا الشيء يحفزنا اكثر واكثر. اما بالنسبة اللي راهم يتسالوا على الجديد تاع زهره، الجديد تاع زهره ان شاء الله راح يكون ديما كي تكون هكا حاجة جديدة اكيد اكيد راح نبارطاجيها معكم. bien sûr هاكو تعرفوا هنايا راهي القناة عندي، وكي اي حاجة ولا راح نعلمكم بها ان شاء الله. انتظروا مفاجات بحول الله تعالى في الايام المقبلة اذا كتب ربي. اكيد دوكا راح نبدا ندير لكم وصفات ان شاء الله يعجبكم، راح نبازي لكم على الوصفات اللي تسحقوهم يعني في حياتكم اليوميه، في المشاريع، في المناسبات. هادو هما بما انه ال domaine ديالي راح نحاول ان شاء الله نقول نكون عند حسن ظنكم بحول الله تعالى. قلت لكم هذه هي، ولا حبيتوا نتوما اي حاجة ولا تواصلوا معايا، هاكو تعرفوا وين تلقاوني. هاني خليت لكم déjà شحال من مرة انستغرام فيسبوك، وهذه هي. المهم هنا يعني كملتهم، وهكا كل واحد يعني كيفاش يحب يديهم، هذا ما تفاهموا نتوما معاهم، تحبوا ديرهم في les sachets، تحبوا ديرهم في كرتونة، كل واحد كيما حب يدير. هذه هي، انا كملتهم و bien sûr هنايا كنت نوجد فيهم، صورت لكم اخر مقطع. هذه هي باش نقول لكم هكذا تشوفوا la finition الاخرى. المهم تهلاو لي بزاف يروحكم ان شاء الله يا ربي، راح نبدا لكم وصفات هذه الايام ان شاء الله يعجبكم. ما تنسوناش الدعم ديالكم، les j'aime وال partage مع الاهل والاحباب اللي يحبوا زهره. bien sûr انا نهضر ديما مع اللي يحبوني فقط. الى اللقاء، ربي يحفظكم، شكرا جزيلا.